نعاونك في حلوة العيد؟ هاي هاي على الحادكه ديالي، بغات تعاون ماماها. ايوا قولي لخالاتك المشاهدات ينوضوا يصوبوا الحلوه. اه بصح، نوضوا راه تعطلتو. حيت ما بقى والو العيد، الوقت كيجري. وماما تخليني نعاون في التخمال؟ ضروري ابنتي. وهاد الكتكوته فكرتني في تخمال اللي باقي تابعني وتابعك حتى انتي. انا ماشي كتكوتة، انا كبيرة. شنو شريتو العيد؟ شاركوا معنا صور جلاب اللي خيطتو لهاد العيد في التعاليق. حتى انا شريت جليليبه زوينه، قولي لهم ماما. بصح حتى هاد الكتكوته خيطات جليليبه فنه. ماما، انا ماشي كتكوتة. واخا، انتي القطيطه ديالي. اليوم صبحت الدنيا مشمشه، نوضوا صبنوا طلامط، وكما ديما هاد البنوته اللي عندي كتعاوني، الله يرضي. انتي ماما الزوينه. كاين شقه هاد ايام بزاف، ولكن الفرحة ديال العيد كتنسيك في كلشي. باقي المسمن اماما كيعجبني في العيد. وما تنساوش المسمن كما قالتكم بنتي، كيجي يا سلام مع الزبدة والعسل. اه لذيذ.